في شي مرة حسيتي إنك عم بتعرقلي حالك بحالك رغم طاقتك ورغم رغبتك بالنجاح؟ هالشي كتير شائع عند النساء اللي بيواجهوا ال ADHD، ومنسميه self sabotaging أو تدمير الذات غير الواعي، اللي بصير خوفنا من الفشل أو حتى من النجاح، شعور بعدم الكفاءة رغم كل إنجازاتك، عادات قديمة بتوقفك عن التقدم. بس في أمل. ابدأي بملاحظة تصرفاتك وحددي أنماط التفكير السلبية اللي عم تفكري فيها، وخدي خطوات صغيرة يوميا لتحقيق أهدافك. ال ADHD coach المؤهل بيساعدك تتعرفي على هالأنماط وتطبقي استراتيجيات عملية وتبني روتين بيدعم نجاحك المستدام. إذا حابة تعرفي كيف تتغلبي على ال self sabotaging لازم تتواصلي معنا. اكتبي بال comment نساء ونحن نبعث لك التفاصيل.